هادو 4 ديال اهم التغيرات الجلديه اللي كيبانوا عند المراه الحامل. التصبغات وخصوصا الكلف اللي كيقدر يقيس لنا البشره ديال الوجه، ولكن كيقدر يقيس ايضا مناطق اخرى في الجسم بحال الصدر او الخط ديال السره. التشققات واللي هما ناتجين على التمدد ديال الجلد بسبب زياده ديال الوزن. تمدد الاوعيه الدمويه واللي كتولي بعض الاحيان باينه على البشره سواء في الوجه او في الرجلين. عند بعض العيالات كنقدروا نشوفوا حتى الحمرار ديال اليدين او الرجلين في الفتره ديال الحمل. واخر حاجه الشعر كتزاد الكثافه ديالو في الفتره ديال الحمل، لانه فتره النمو اللي هي لافاز اناجين كتكون متمدده في الوقيته ديال الحباله بفضل الهرمونات. هاد التغيرات هي فيزيولوجيه يعني طبيعيه، ما عندها حتى شي تاثير لا على صحه الام ولا على صحه الجنين. والله يفككم على خير.